Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, on va continuer la résolution de la fiche TD numéro 4. Normalement, on a fini la fiche TD numéro 4, mais il y a qu'un rakom aqlin, si vous vous rappelez, on a dit l'autre fois que la question 3 de l'exercice numéro 3, la question numéro 3, on nous a demandé de réécrire les fonctions de A à 5, les fonctions, d'accord, en utilisant, d'accord, en utilisant seulement les portes NAND, puis en utilisant seulement les portes NOR. Si vous vous rappelez l'autre fois, je vous ai dit que باش نديروا la réponse à la question, لازم نكونوا maîtriser deux trucs. Soit maîtriser la simplification des fonctions, soit maîtriser comment trouver les max termes et les min termes. Parce que comme الNAND ou NOR باش تكتبوهم لازم soit تكون la fonction simplifiée, soit تكون عندكم la table de vérité باش تنجموا تستعملوا les max termes ou min termes باش تخرجوا la première et la deuxième forme canonique, ومن الدوزيام تخرجوا التروازيام من البروميير تخرجوا التروازيام ولا من الدوزيام تخرجوا لا كاتريام اللي وحده تسمح لكم باش تكتبوا لي بورت افيك لا فونكسيون افيك لي بورت نات ولا تكتبوها بلي بورت نور. دونك نبدا الاولى باللا ميثود دو سامبليفيكاسيون. دونك انا شا عندنا هنايا عندنا هاد لا فونكسيون f1 فيها a plus bc ac complément plus d ab complément d plus c complément d. انا شا غادي ندير لا بروميير دي شوز غادي نوري لكم كيفاش ندير لا سامبليفيكاسيون كيفاش نتحصل داكور على كيفاش نعاود نكتب لا فونكسيون تاعي en utilisant seulement les portes NAND ou la NOR. Donc نشوفوا donc عندي f1 هي a plus bc fois a c complément plus d fois a b complément d plus c complément d. Voilà, est égal. Donc هنا ندير la distribution, ندير d'accord. Donc on dit le développement. Donc A C complément. Donc A C complément, هذه فيها دي A C complément plus AD plus B C في A C complément C مع C complément يروح تعطيك 0. donc هذه فيها دي تعطيك 0 بعدين يبقى لك B C D plus B C D bien sûr في A B complément D plus C complément D. donc ندير développement بهذا le sens est égal. donc A B complément D في A C complément donc تعطيك A B complément C complément D A B complément C complément D plus هذه في هذه تعطيك A B complément D A B complément D parce que علاه A B complément D في ال AD تقعد هي ونزيدوا لها غير B complément داكور وهذه في هذه تعطيك 0 باسكو B complément في B يعطيك 0. فوالا بعد ذلك ندير هاد لا ديستريبيسيون دونك C complément D في A C complément دونك تعطيك A C complément D A C complément D plus هذه في هذه تعطيك A C complément D plus A C complément D plus هذه في هذه تعطيك 0 باسكو C complément يعطيك 0. فوالا دونك هنا نغلق لا بارونتيز ايتيغا. دروك هنا نبدا ندير داكور في لا ريدكسيون في الاختزال لا ريدكسيون. دونك كيما هنا روماركو مليح عندي A B complément C complément D A B complément D معناتها A B complément D وهنا عندكم A B complément D على دو بروميي تيوريم اللي برهنا عليه من قبل هذه تروح داكور. انسويت عندك هنا A C complément D A C complément D تبقى لك غير وحده دونك وحده فيهم تروح تبقى لنا تبقى لنا A B complément D plus A C complément D d'accord. Voilà, donc هذه l'écriture finale l'écriture finale تاع لا فونكسيون تاعكم وهذه هي لا فورم سامبليفيي معناتها ما نجمش نزيد نسامبليفيها على هاك. بوتيت تنجم تخرج ال A D وتساوي A D فاكتور كوليكتيف شي يبقى لك هنا يبقى لك B complément زائد C complément داكور.
قال لك هنا ا كومبليمون زائد بي كومبليمون باردون زائد سي كومبليمون. دونك تنجم تكتبها بهاد لا فاصون ولا بهاد لا فاصون. شوف هنا دروك غادي نعطيكم استيس معناتها حنا شخصنا باسكو حنا لا كيسيون هنايا سيتي با لا سامبليفيكاسيون. لا كيسيون قالت لك كتبها لنا بالنور وبالناند. تري بيان. دونك انا باش نكتب بالنور وبالناند شوفوا مليح لازم تكتب معناتها الناند. معناتها الناند اش معناتها الناند؟ معناتها حاجه فاريابل في فاريابل داكور فاريابل multiplication variable produit variable d'accord معناتها كيما هاك لو تو كومبليمون صوالح معناتها الناند يشبه لهاد الكتابه تكون كتابه بهذا الشكل. دوك نتايا باش الكتابه تاعك تخرج لك بهذا الشكل شوفوا مليح معناتها انا لازم نخلي ليكريتور تاعي بهاد لا فورم. علاه؟ باسكو نتايا غادي اف 1 ندير لها دو كومبليمون وكي دير هنا دو كومبليمون دير لا ديفيزيون تاع لو بروميي يخرج لك كومبليمون هنا وهنا يخرج لك برودوي وكومبليمون هنا وكومبليمون الفوقا كاع جلوبال. دوك هادي يكون ندير لها دو كومبليمون. شوفوا مليح ندير دو كومبليمون اش تولي لي هاد الكتابه ماشي هادي. دوك هنا باش تعرف بلي هاد الكتابه ما غاديش تساعدك في الناند عليها سي با لا بين تعاود تزيد تكتبها بهذا الشكل باسكو على غادي يكون تكتبها هكا ومن بعد ما غاديش تخرج لك ما غاديش تنجم تكتبها بالناند بصح كي تخليها هكا تنجم تكتبها بالناند. فوالا دوك انا كاين هنا دو كومبليمون كي نجزء هذا لو برومي كومبليمون شنو يبقى لي؟ يبقى لي ا بي كومبليمون دي الفوقا كومبليمون هذا البليس يولي برودوي و ا سي كومبليمون دي كومبليمون و بيان سور سون اوبليي لو برومي كومبليمون جلوبال. شوفوا مليح برودوي فوقها نيغاسيون برودوي فوقها نيغاسيون و برودوي فوقها نيغاسيون. معناتها ليكريتور تاعي هنا راهي مكتوبه غير بالناند. هادي دوك هادي نديرها هكا نونكادريها هادي اون الناند داكور. معناتها انا اش خدمت هنا جي اسيي دو ريكرير لا فونكسيون تاعي سيت نسامبليفيها على باش ما تجينيش صعوبه باسكو كنت قادر نكتبها بطريقه اخرى معناتها نطبق عليها لي زاكسيون دو لالجبر دو بول نكتبها بطريقه اخرى ولكن انا بغيت نعطيكم اسهل طريقه انك تسامبليفيها باسكو على غادي كي تسامبليفيها غادي تخرج لك كالكو شوز كوم سا معناتها دي تيرم سامبل d'accord parce que simplification c'est quoi elle va vous mener à une écriture simple de votre fonction en utilisant des termes simples كيما هكا. c'est pour ça انا درت la simplification. voilà donc maintenant خاصنا النور d'accord donc خاصني نكتبها بالنور. voilà donc maintenant بقات لي باش نخرجها بالنور. انا باش نخدم بالنور donc je vais utiliser هاد l'écriture معناتها هاد l'écriture غادي تساعدني باش نكتبها بالنور. لا بروميير دي شوز رماركم مليح هنا عندكم دو تيرم واحد فيه لو برودوي واحد فيه البليس. معناتها غادي يكون تقبض الاف ودي فوقها دو بار ولا دو كومبليمون تجيك هنا دو كومبليمون غادي كتجزء هنايا لو دوزيام كومبليمون هذه غادي تخرج فيها كومبليمون ديجا هذه فيها النور معناتها هذه ما عندكش اشكال فيها. تبقى لك الاشكال في هاد ليكريتور تاع الادي. تري بيان. ماتنون اش غادي ندير انا غادي هذه نحتفظ بها نخليها كيما راهي ما غاديش ندخلها في الحساب. غادي نقبض غير ادي ونسيي نديفلوبيها. دوك ادي نسيي نديفلوبيها باش نتحصل على كالكو شوز هكا معناتها ان سون دو برودوي ان برودوي 200 معناتها هكا فوا اكسيتيرا والداخل لازم يكون عندي هكا لي بليس. روماركو مليح ما راهش عندي ما عندها اوكان رولاسيون بين هادو زوج. شوف حنا غادي نزيدو اشياء باش نجمو نردوها بهذيك ليكريتور. دوك تابعوا معايا كيفاش غادي نخدم. توجور نخدم à l'aide des actions de l'algèbre de Boole. Première des choses نقبض الادي داكور. دوك انا نقبض ادي تساوي ادي زائد ا كومبليمون زائد بي دي كومبليمون. ما يمنعنيش باش ندير هادشي باسكو علاه ادي تقعد ادي ا كومبليمون زيرو و دي كومبليمون تعطيك زيرو. حنا علاه درنا هادي باش تساعدنا باسكو علاه انا كون ما نزيدش كون ما نديرش هكا بليس ما غاديش نتحصل على البليس. دوك لازم لي ندير بليس وانت كي تقبض عدد تزيد له زيرو راك اللي ما درت والو داكور. سي بور سا انا زدت هذاك انا درت هكا ا كومبليمون دي كومبليمون باش هادو يعطوني اصفار. شو ولا باش ندخل هاد البليس شو ولا حنا ماغاديش نديرو هادو نيليمينيهم لا باسكو غادي نسحقهم في الديفلوبمون باسكو علاه هنايا ماغاديش ندير في سامبليفيكاسيون العكس راني نديفلوبي نزيد نوسع لا فونكسيون تاعي باش ليكسبريسيون تاعي باش تكتب على شكل ان برودوي 200 بهذا الشكل. دوك اش نزيد هذا مكان دوك نزيد ا كومبليمون بلس دي كومبليمون تساوي. دوك هنا اش نبدا ندير في الديستريبيسيون تاع لو برودوي على لا سوم. معناتها
معناتها دير كيما هكا A plus A fois A plus A complément fois A pardon D plus A fois D plus A complément. معناتها دير لا ديستريبيسيون تاع لو برودوي باسكو شفنا في لاكسيون دو لاجيف دو بول باللي نجم ندير لا ديستريبيسيون تاع البرودوي على لا سوم ولا لا سوم على البرودوي. دونك هذه راكم ديجا شفتوها في الكور داكور. فوالا دوك هذه مسموحه في لاجيف دو بول دوك سي بور سا غادي نستعملها. دوك شنو تولي لي هنا؟ تولي لي A زائد A. دوك A زائد A تعطيني A برودوي A زائد A كومبليمون تعطيني 0 فوا D زائد A دوك تعطيني A زائد D داكور فوا D زائد A كومبليمون. انا معليش غادي ندير نيفر باسكو سي كوميتاتيف A كومبليمون زائد D A كومبليمون زائد D. دوك هاد الاولى ابري ديستريبيسيون هاش تحصلت. ما تنسوش بلي هذه مازالت زائد دي كومبليمون. شنو ندير دروك؟ ندير لا ديستريبيسيون في هذا لو سونس معناها نديستريبي هادو زوج على هادو ثلاثه. هيا فازي دوك هنا تولي لي؟ تولي لي دي زائد A دوك تعطيك A زائد D فوا D زائد A بلس D دوك D زائد D يعطيك نفسه D دوك تولي لك هنا A بلس D فوا D فيها زائد هذه باردون دوك D بلس هذه تعطيك D زائد A كومبليمون زائد D دوك D زائد D تعطيك نفسها دوك تعطيك هنا A كومبليمون زائد D. دوك الأولى ديستريبيوتيها على ثلاثة تعطيني هادو ثلاثة فوا دي كومبليمون زائد A دوك يعطيك A زائد دي كومبليمون زائد A زائد D دوك D زائد D كومبليمون يعطيك الآن هذا كلشي يروح في الآن دوك برودوي في A يعطيك نفسه فوا D زائد هذه دوك D زائد D يعطيك D دوك تعطيك A كومبليمون زائد D A كومبليمون زائد D. شنو ندير دروك؟ نإليميني لي تيرم اللي خرجوا لي ايدونتيك كيما هنايا عندك A كومبليمون D A كومبليمون D نقلع واحد A بلس D A بلس D نقلع واحد. دوك شنو يبقوا لي؟ يبقوا لي A بلس D فوا A كومبليمون بلس D فوا A بلس D كومبليمون. دوك A D شوفوا واش عطاتني. ها شوفوا كي رديتها على شكل برودوي دو سوم. دوك شنو ندير انا في هذه الحاله؟ نعوض الA D بالقيم الجديده اللي حصلت عليها. دوك لا فونكسيون F1 تساوي A plus D fois A complément plus D fois A plus D complément fois B complément plus C complément. راني ندير دو كومبليمون ندير هنا دو كومبليمون. تولي لي هذه؟ تولي لي A plus D complément زائد ندير لي بارونتيز باش ما نتخلطوش بلس A complément plus D le tout complément parenthèse plus parce que la distribution تاع le complément البرودوي يولي صوم ها داكور ولا فالور اللي هنا تجي دير فوقها ان كومبليمون كيما راني ندير دروك فوالا. دوك معليش انا ماغاديش باردون معليش نكتبها هنايا باش ما تقدني البلاص باش نديرها لكم ديريكت. ها فوالا هنا A plus D fois plus pardon A complément plus D plus A plus D complément plus B complément plus C complément. دوك هنا تولي لي كومبليمون فوق كل وحده فيهم داكور تاع لا دوزيام كومبليمون تاع هذا والفوقاني بيان سور ما نقدرش ننساه لازم نعاود نحطه. دوك راني رديت الفونكسيون تاعي سو فورم ولا اون يوتيليزون لي بورت نور داكور. استعملت غير لي بورت نور. دروك كي نعطيك اكزرسيس قال تروفي لا فونكسيون ا لا دي بورت ناند اي نور اش دير؟ تستعمل هاد لا فورميل. دوك سوا دير تستعمل لا سامبليفيكاسيون داكور معناتها تسيد جزء لا فونكسيون تاعك حتى تتحصل على دي تيرم سامبل كيما راكم تشوفوا هنايا. دوك في الناند لازم تكون عندك سوم دو برودوي باش تساعدك باش تجبد الناند رابيدمون داكور ولا تجبدها برودوي دو سوم كيما هكا برودوي دو سوم معناتها لا سوم بين لي فاريابل وبين التيرم والتيرم كاينه ان برودوي كيما هكا باش تنجم تخرج النور. دوك النور تبع هاد لو تيب تاع ليكريتير تبع هاد ليكريتير والناند تبع هاد ليكريتير داكور
تبع هاد ليكريتور طابلو، تبع هادي لازم يكونوا سوم دو برودوي. فوالا دوك كانت هادي بالنسبه لا بروميير ميثود، معناتها الجبريكمون تجبد هاد نروحو ميتنون كيفاش تنجم تجبد هاد الروك بلي ماكسين ومين تاعو. دوك هنايا نتوما دروك صاي قرينا في الكور، دوك حنا قرينا لا بروميير فورم كانونيك، دوزيام ولا تروازيام ولا كاتريام. داكوغ قرينا هادو لي فورم كانونيك، وحنا نعرفوا بلي لا بروميير فورم كانونيك تعطيني لا تروازيام، بحيث لا تروازيام مكتوبه بالناند. داكوغ وقرينا باللي لا دوزيام تعطيك لا كاتريام فورم كانونيك اللي مكتوبه بالنور. دوك انت هنا يسوفي الا معناتها هنايا في هذه الحاله لازم تكون عندك لا طاب دو فيريتي. دوك سي بوغ سا هنا غادي تقول لي بصح استاذ وين تنستعملوا هذه وين تنستعملوا وين تستعمل هذه، كيما نكونوش طالبين منك من قبل اون طاب دو فيريتي، معناتها لا طاب دو فيريتي تاع هاد لا فونكسيون ما تكونش عندك، سيتو اون طاب دو فيريتي تاع ربعه تاع ربعه تاع لي فاريابل راهي شويه طويله. ديجا شفتو لوطر فوا شحال دينا فيها وقت باش جبدناها. معناتها هنا دو بريفيرونس الا ما كانتش عندك لا طاب دو فيريتي خدم بلا ميثود الجبريك، وإلا كانت عندك واجده معناتها كنت خادمها من قبل في اون كاستيون من قبل كنت داير لا طاب دو فيريتي، في هذه الحاله دو بريفيرونس نخدموا بلي فورم كانونيك، معناتها تخدم بلا طاب دو فيريتي. داكوغ فوالا صوف بيان سور الا كان اوبليجينا عليكم قال مثلا اعطيني لاكريتور تاع لا فونكسيون تاعك بالناند وبالنور شاولا سامبليفي، في هذه الحاله لا لازم تستعمل لا فورميل سامبليفي، معناتها تستعمل الالجبريك. داكوغ اون تو لي كا خليناكم لير، معناتها قلنا لكم مثلا غير الناند ولا النور عندكم حريه الاختيار، سواء تخدموا بلا ميثود الجبريك في حاله اذا ما كانش عندك لا طاب دو فيريتي، اذا كانت عندك لا طاب دو فيريتي داكوغ خدم بها دو بريفيرونس تخدم بها. دونك حنا كي غادي نديرو نخدموا بها فوالا غادي نعطيها لكم رابيدمون في سكوركم دايرينها في الكور، ما غاديش نعاودها بالديتاي. شاد دير انت شاد دير دونك عندك لا بروميير فورم كانونيك، دونك اف 1 دونك اف 1 نديرها هكا اون بارونتيز بروميير فورم كانونيك، هذه شات تعطيك تروح لا فونكسيون تاعك داكوغ وتحوس على وين ايتيغال ا 1، تحوس على وين ايتيغال ا 1. ها كيما هنايا عندكم هادو ثلاثه، وحده زوج ثلاثه، دوك هاني تقبض هذه شات تعطيك هما لي فاريابل، دوك هي ا بي كومبليمون سي كومبليمون دي، تكتبها تساوي ا بي كومبليمون سي كومبليمون دي بلس هذه لا بروميير. لا دوزيام هيا تعطيك ا بي كومبليمون سي دي بلس ا بي كومبليمون سي دي بلس هذه الثالثه هيا وهي فوالا دونك هذه بلس ا بي سي كومبليمون دي بلس ا بي سي كومبليمون دي. فوالا شاد دير نتا دروك هذه دير لها دو كومبليمون، دونك هو تساوي دير لها دو كومبليمون. راكم تروماركو ديجا راهي سو فور سوم دو برودوي، غادي كي تجزء لا دوزيام لو دوزيام كومبليمون تولي لك هذه كومبليمون فوا هذه كومبليمون فوا هذه كومبليمون، وها راك كتبتها بالناند ها داكوغ ناند. فوالا تعطيك ا بي سي كومبليمون دي كومبليمون فوا ا بي كومبليمون سي دي كومبليمون فوا ا بي سي كومبليمون دي لو تو كومبليمون بيان سور لو تو لو كومبليمون جلوبال. هاني كتبتها بالناند معناتها هذه en utilisant la troisième forme canonique. ابغيت نكتبها بالنور داكوغ بالنور فوالا معناتها نكتب دوك اف 1 تساوي دوك دوزيام فورم كانونيك. دوك هنا الدوزيام ما غاديش تجينا شويه طويله، دوك ما غاديش نكتبها لكم باش ولا غادي نعطيكم غير البدوه تاعها كي تجي. دوك هنا شات لوكاليزي تكون لوكاليزي لي زيرو، شوفوا لكم تشوفوا لي زيرو راه كاين بزاف، راه كاين بوكو دو زيرو، سي بور سا غادي نعطيكم غير الديبي وانتم تكملوها وحدكم. دوك هنا شا عندك تلوكاليزي لي زيرو وراهم، دوك راهي عندها هاد لالين هادي وهادي وهادي، دوك هادي شا تعطيك ا بلس بي بلس سي بلس دي، ها تكتبها هاك تساوي دوك ا بلس بي بلس سي بلس دي فوا باسكو دوزيام فورم كانونيك a plus b plus c plus d complément, a plus b plus c plus d complément fois الثالث هاش يعطيك a plus b plus c complément plus d, a plus b plus c complément plus d fois et ainsi de suite. bon انا ماش نكملهم كاع راه كاين بزاف
دونك حتى تكملوا حتى التالي وين ما كان الزيرو تلوكاليزي لي فاريابل تاعك تشوف الا كان زيرو تخليه كيما راه كان اد دير له كومبليمون وفي بون هذا لي ماكس تاعنا ولي مين تاعنا كيما شفنا من قبل كيما هذا مثلا وين يكون الفاريابل فيها 1 تخليها كيما راهي وين تكون فيها الزيرو دير لها الكومبليمون كيما كنا نخدموا هنا دونك حتى كي تكمل كاع دير ايتيغال دير دو كومبليمون باش تخرج لا كاتريام فورم كانونيك وبيان سور غادي تلقى هذه تولي لك هكا كومبليمون زائد هذه كومبليمون زائد هذه كومبليمون ولو تو كاع جلوبال كومبليمون وهنايا في هذه الحاله تخرجها بالنور دونك هادو هما الطريقه اللي تستعملوها باش تكتبوا لا فونكسيون اون يوتيليزون لي ماكس تيرم ولا لي مين تيرم واللي في نفس الوقت غادي يعطوكم بروميير دوزيام فورم كانونيك البروميير تعوضها دير لها دو كومبليمون تتحصل على لا تروازيام فورم كانونيك لا دوزيام دير لها دو كومبليمون تتحصل على لا كاتريام فورم كانونيك التروازيام elle va vous conduire vers le nain ولا كاتريام تعطيك الكتابه تاع لا فونكسيون بالنور فوالا دونك كانت هذه هي دونك كانت هذه النقطه ناقصتنا في لا فيش تي دي نيميرو 4 داكوغ قبل ما نونطامو لا فيش تي دي نيميرو 5 دونك كانت عندنا هذه النقطه هذا السؤال كنا مخلينه داكوغ دونك رانا جاوبنا لكم عليه فوالا دونك لا بروشين فوا ان شاء الله ندخلوا في لا فيش تي دي نيميرو 5 ديريكتومون من ذاك الوقت السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.